نيابة عن بني عبد المعين وعن بني ذواد. هلا يا مرحبا ترحيبة للضيف السباقة. بني ذواد نعم الاسم التاريخ والاشداد، مع البيبان جتهم نعم ما جتهم مع الطاقة. يدوم الكلب قاوس لي ما هم فالوجوب جداد، أهل واجب وأهل جيرة وأهل ديرة وأهل ناقة. عسكر البارو ده الرفقة وملح وزاد، وواحدنا يقوم بواجب لو تنكسر ساقة. سليمة للوفا والمرجلة من سالف الأجداد، لكن نحسب حسابك لا طلوع النور وشراقه. شايف كلك يومين وانت تراقب الارصاد، سنونك بيض تبرق واني سنونك بيض تبرق والمزون الغر براقه. أقول الله يكفيكم ويكفينا من الحساد، ترانا للطلايب والمشاكل ما لنا فاقة. لياهل المطر لا تنشغل فالبرق والرعد، الأرض تدور الماء والبرد والناس مشتاقة. عسى اللي يحسد الكداد بكره يشتغل كداد، يذوق الفقر ويذوق السهر ويذوق ما ذاقه. شايف كرجال مجاهد والحياة جهاد، عيونك لا طمع فيها حاول والرجل زلاقة.
ترى بعض الكلام رصاص لا صار اللسان زناد. يا ليت الادمي ما يهرج لي ضاقة اخلاقه. نبى ندري عن اللي حط بنه يلف البراد وحط الورد في السلة وحط الشوك في الباقة. يا ابن عايش بيوت الجود ما تخلى من الاجواد. دخيلك لا تبوق اللي يصون العهد ما باقى. قبايل عبس وقت المعركة تنخوالد شداد وفي وقت الرخاء ما تعرف العقل من العاقة. يا ابو بتال لا تقرب ثيابك شعلات الحداد وش يفيدك غسيل الثوب وش يفيد معلاقة. لا وان حرب حصلت وقبايل عبس في المرصاد وتلقى جيشهم مطراقة في سد مطراقة.